Oui l'équipe، خوتي السلام عليكم، j'espère كامل راكم bien. المهم l'équipe، انا ولينا لعبة Car Parking خوتي العزاز، واللي يحب يلعب معنا مرحبا به خوتي، راح يلقى Discord في ال bio تاع تيك توك خوتي العزاز. هاوليكم خوتي كيما راكم تشوفوا فيه، كليكو فيه برك يدخلكم لل Discord. المهم خوتي اللي ما يعرفوش اسم اللعبه، اسم اللعبة Car Parking، راح نخليها لكم هنا لتحت. المهم خوتي بعد ما تكملوا تيليشارجيوها وتبغوا تلعبوا معنا، نخلي لكم انستغرام تاعي هنا لتحت خوتي، بعثوا لي message. mais واحد فيكم خوتي يحب يلعب مع ولاد بلاد و les Algériens يبعث لي message هنا. بعد ما تبعتوا لي message خوتي العزاز، راح ندخلكم معنا في ال groupe وتولوا تلعبوا معنا les RP اللي هي حياة واقعيه، نولوا نديروا les tournages وبزاف عفايس يعجبوكم خوتي العزاز. الاهم المفيد خوتي العزاز، تحبوا تعرفوا اي حاجة على اللعبة خلوا لي هنا في les commentaires، اي عفسه ما فهمتوهاش خوتي ولا اي عفسه تلفت لكم فيها نريبوندي لكم عليها وندير لكم عليها فيديو مفيد. l'équipe، تهلاو في روحكم خوتي، استنونا في فيديو جديد ان شاء الله. نخليكم مع الفيديو، مرحبا بكم كامل l'équipe.